انظر الآن لو مرت امرأة جميلة كاشفة الوجه أيتبعها السفهاء أم يتركوها تمر بسلام؟ الأول ولا الثاني؟ الأول، وهذا شيء معلوم وما أكثر الشكاية منه. فنقول إذا كنت تريدين السلامة من هذا فغض الوجه. ثم هل النساء اللاتي قيل لهن لا بأس بكشف الوجه هل اقتصرن على كشف الوجه غير مجمل؟ ربما بعضهن اقتصر على هذا وبعضهن جمل الوجه بالكحل والمكياج وتحميل الشفاه والنمص وغير ذلك. ثم هل اقتصرت المرأة على كشف الوجه فقط أو كشفت الوجه والرقبة وعلى الصدر والرأس؟ ولقد عجبت كثيرا من امرأة تسأل تقول إن ضفيرتها تخرج من الخمار، هل هذا جائز؟ هي تسأل وهي كاشفة الوجه هكذا، الله المستعان، تسأل عن شعرة من رأس خرجت من تحت الخمار وتدع هذا الوجه المليح الجميل. فالواجب على المرأة أن تتقي الله عز وجل وأن لا تكشف وجهها إلا لزوجها أو محارمها.